انا مش شايف فيكم حد، انتوا عيال عايشين على الحق. كل الناس عارفاكوا على القد، كل الناس عارفه اني غشيم. عمري في يوم ما احتجت لحد، مش تفخيم والله بجد. واقف وسط الكل اسد، ما تربتش ان ابقى لئيم. في التنفيذ عندي سعيه، انا عنب يا اسطى المريه. وسط حروبي بضرب راسي، وسط بلادي بكتب لي تاريخ. حبيبي بابا حضرنا جينا عصابة، عشنا بساطة